السلام عليكم. السلام كي عشيتو؟ اليوم نهار شلح ملح مدام. قبضي شويه اكلين الجبل والملح والفلفل بحال هذا ما كان، وقبضي اللحم تاعك مدام وديري في الباشينه، ديري في الباشينه مدام، وقبضي مدام الخلطه، خلطي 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 وجلطي شلح ملح ها هو. وقبضي دوك نعاود نزيد نخلطه مليح. قبضي مدام كان كامل اللي البارح صافت مزيان، جبت هذا الكاغط تاع الاخر عشان اليوم اختي تلفت لنا الزمان طاير. وقبضي هذا الشيئات اللي في لي كومونتير اللي قلتوا لي ديري في عندك المقص تاع الدجاج، عندي المقص اللي قطع الدجاج غير نسيته البنات، ها هو عندي زوج تاع المطبخ، ها هما مقوصه البنات، عندي المقوصه اللي قطعوا الدجاج واللحم، ها البنات هذه راك باش نديرها في الدرايف، ها عندي هادو نقطعوا اللحم والدجاج اللي قلتوا لي ديري قطعي الدجاجه غير نسيت اختي الزمان طاير خاطر تذكرها هي سبتيني روبو من داك تجيبيها مسكره من داك سلمتي اختي طلعوا المورا لرواحنا اختي. اختي حسبتيني تنسي ما كاش اللي كاكيك حتى تكاكيكوا لي في الكومونتيرات. المهم فرشي الكاغط البنات باش الطلا ما يتوسخلكش، المواعين يجنوا ايا وتفرشي داك اللحم ومن بعد نغطوه بالالومنيوم. تبعوني البنات كيفاش نحبكم. هذا تاع اليوم بغيت نقسم معكم كل يوم شي ندير جديد.